واخيرا بتوصل ريليانا مع الدوق نوا للقصر اللي هيكون فيه الحفل، وبيمشي معاها وقال لها ما تغيبيش عن نظري لاكتر من 5 دقايق. فبتقول له ما انت عارف ان تفاصيل البنات كتيره بقى، وممكن اصلح مكياجي ياخد اكتر من كده. فشاور لها على عدد الحراس اللي هو جايبهم مخصوص علشان يراقبوها، غير الحارس آدم تايلور. وهي من جواها متعصبة بسبب عدم ثقته فيها. بتدخل ريليانا للحفلة مع الدوق نوا، وطبعا مفيش حد من الموجودين إلا وهم بيتكلموا عن جمالها. وريليانا ملاحظة إن الكل بيبصوا لها، وبيوقفهم المركيز إيرتل وبيهنيهم على خطوبتهم. فبتحيي ريليانا بأدب، وبتسمع ريليانا واحد من الناس وهو بيقول هي دي بقى ريليانا اللي اختارها الدوق نوا؟ أنا سمعت إن هو هيعلن خطوبته بيها النهارده. وبتسمع ريليانا من بعض البنات إن السيدة فيفان اللي بتحب الدوق نوا هتحضر الحفل النهارده، وشكلها كده على وصول. فافتكرت ريليانا كلام ماركوس عنها إنها بنت مشاكسة جدا، وبيقول المركيز للدوق نوا إنه اختار بنت جميلة جدا، وعلشان كده لاحظ تغيير مزاجه للأحسن الفترة اللي فاتت. فابتسم الدوق نوا ليه وقال له إن لقائه بريليانا أعظم فرحة هو ممكن يقابلها في حياته. طبعا ريليانا كانت خايفة منه جدا ومن تصرفاته، ولما بيحضر عدد من الشباب علشان يطلبوا منها ترقص معاهم في الحفل، فبتبتسم لهم ريليانا ومنعها الدوق نوا واعتذر لهم. فكل البنات انبهروا باللي هو عمله، قد ايه بيحب ريليانا كده. طبعا ريليانا نفسها تقول لهم هو بيمثل مش اكتر، واكيد هو من النوع اللي هيخنق حبيبته بيه. والغريب انه بيمد لها ايده قدام الناس وبيطلب منها ترقص معاه، وبالفعل ريليانا بتوافق وبيرقصوا قدام جميع الحاضرين، والكل منبهر بيهم جدا. لكننا بنلاحظ في 2 بيراقبوهم، وطبعا شكلهم كده خطيبها السابق بروكس وجيك لانجستون اللي عايزين يقضوا على ريليانا. وريليانا كانت خايفه وحاسه ان في حد بيراقبها، ده غير انها كانت مخضوضه من تصرفات الدوق نوا ليها. ولما لاحظ ده سألها إن شكلها زي اللي مغصوبة على الزواج ده، فابتسمت له وقالت له كويس إن أنت عارف إحساسي ناحيتك. فقال لها أنا اللي مغصوبة عليكي. فبصت له وهي متضايقة، فقال لها خدي بالك من تعابير وشك علشان ما يلاحظش الجميع خطوبتنا المزيفة. فقالت له ريليانا إنه هو مستفز، فقال لها هي اللي سيئة. فقالت له ريليانا يا ريت الناس كلها تسمع كلامك ده علشان يعرفوا حقيقتك. وراحت دايسة على رجله، ولما بص ليها خافت جدا منه وراحت وقعت. فراح مسكها وقال لها لسه انت محتاجة تتمرني اكتر من كده. بعدها ريليانا بتقول في نفسها انها لسه حاسة ان في حد بيراقبها، واكيد مش هم حراس الدوق نوا. ومع وجود العدد الكبير ده من الناس حتى هي مش هتقدر تخمن ممكن يكون مين بالظبط. ومع دخول السيدة فيفان للحفلة بتسمع ريليانا عدد كبير جدا من البنات وهم بيتكلموا عليها، وبتفتكر ريليانا إنها قرأت الاسم ده في الرواية اللي قرأتها وهي في عالمها، وإنها واحدة من الشخصيات المهمة جدا في الرواية، وإنها بذلت كل جهدها علشان تجذب الدوق نوا، لكنه ولا مرة استجاب ليها. وده اللي خلى قلبها يحزن جدا، وعلشان كده وافقت على عرض زواجها من الملك، وعلشان كده هي المرشحة دلوقتي لأنها تكون الملكة المستقبلية. لكن في الرواية نفسها لما بتدخل بطلة الرواية بياتريس في علاقة حب مع الدوق نوا، هتحاول فيفان انها تعترضها في كل خطوة ليها. علشان كده هي متصنفة في الرواية انها شخصية شريرة، وبتحييها جميع الفتيات اللي في الحفلة وبيمدحوا جمالها. والسيدة فيفان كان من الواضح عليها التكبر جدا، وبتفكر ريليانا ان لو في الرواية السيدة فيفان كانت بتحاول تبوظ علاقة بياتريس بالدوق نوا، فهي دلوقتي اكيد هتحاول تبوظ علاقتها بالدوق نوا، لانها هي خطيبته دلوقتي مكان بياتريس، وهتكون هي هدفها من هنا ورايح. وبتقول لنفسها مش كفاية عليا اتعامل مع نوا نفسه، انا ناقصة دي كمان. وبتحاول تهرب من الحفلة بأي طريقة. فجأة بيوقفها الدوق نوا وبيسألها هي بتعمل ايه بالظبط. فقالت له انا بس رقبتي وجعاني شويه. فقال لها هو انت فاكره وعدك ليا لما حاولنا نتفاوض حوالين العقد اللي ما بيننا؟ فافتكرت ريليانا انه قال لها ساعتها طالما المهزله اللي ما بيننا بخطوبتنا المزيفه دي موجوده، فلازم تلعبي دور خطيبتي بإتقان في أي وقت أنا أحتاجك فيه. فقالت له ريليانا إنها فاكرة كل حاجة، لكنه محتاج ليها دلوقتي في إيه بالظبط. فبيشاور لها وقال لها إنه محتاجها علشان البنت دي. فخافت ريليانا جدا لأنه كان من الواضح إنه بيشاور على السيدة فيفان. فخافت ريليانا جدا إنه يكون الدوق ناوي يرميها للسيدة فيفان كطعم علشان يخلص منها. فقالت له ريليانا شكلك كده لسه زعلان مني علشان دست على رجلك، ما يبقاش زعلك وحش كده. فقال لها لا انا ما اقصدش على فيفان نفسها، انا اقصد على البنت اللي جنبها السيده فريسي زوجة الماركيز. فعرفت ريليانا ان هو نفس الشخص اللي قابلهم وسلم عليهم في بدايه الحفله. فقالت له ازاي زوجته دي شكلها بنته. فقال لها ما علينا، في مجموعه بتتكون من كل زوجات النبلاء الكبار، بتتكون بس من زوجات النبلاء رافعين المستوى واصدقائهم، هم بس المسموح ليهم بالمشاركه والدخول للمجموعه دي، وده لان شانهم عالي جدا
زي أزواجهم بالظبط، وبيتناقشوا حاجات كتيرة جدا عن المملكة، والأخبار اللي بيتناقشوها سوا بتأثر على المملكة. فقال لها ريليانا أنا عايزك تدخلي للمجموعة دي، وإنها تدعوكي للدخول للمجموعة، وبيديها كوبين من العصير تستخدمهم في خطتها. فقالت له ريليانا أنا كنت بحسبك بتشك فيا. فقالت له إنها لو عملت كده علشانه فهيكون مدين ليها، وساعتها هيكون معروف كبير قدمتهولك، ولازم ترد ليا الجميل ده. وبتمشي ريليانا فعلا في اتجاه فريسي، وراحت خبطة فيها، وكان باين على فريسي الخوف جدا بعد ما وقع المشروب على ريليانا، واتأسفت لريليانا جدا. فقالت لها ريليانا ان المهم دلوقتي تعالي ننضف ايدك. لكن فجأة بتنده السيدة فيفان وبتقول هو انت بقى ريليانا؟ شرف ليا ان انا اقابل خطيبة الدوق نوا. طبعا ريليانا كانت خايفة جدا منها، لانها عارفة انها من هنا ورايح مش هتسيبها في حالها ابدا. والتفتت ليها ريليانا وقالت لها الشرف ليا انا يا سيدة فيفان. فسألتها فيفان هو انت تعرفيني قبل كده؟ فقالت لها ريليانا وهل يخفى القمر؟ محدش في المملكة كلها ما يعرفش السيدة فيفان. وبتقول ريليانا للسيدة فيفان اعذرينا لان في عصير وقع على ايدينا. فقالت السيدة فيفان انا ممكن ابعت ليكم مناديل. وكان من الواضح انها مش عايزاهم يمشوا علشان تكمل حوارها مع ريليانا. ولما بتبص السيدة فيفان لفريسي خافت فريسي جدا، ولما قالت لها فيفان مش لازمك الا مناديل صح، وافقت فريسي على كلامها. وبدأت السيدة فيفان تتباهى بطبقتها النبيلة الرفيعة وتسخر من الطبقة اللي فيها ريليانا، وعلشان كده ريليانا عرفت انها بتتحداها وقبلت التحدي. وراحت ريليانا قالت لها انها عارفة انها من طبقة النبلاء الحديثة وهي مبسوطة بيها جدا. فاتخضت فيفان من اللي هي قالته، وكملت ريليانا وقالت لها انها سعيدة انها قدرت تتعلم حاجات كتيرة جدا وتتفوق فيها في وقت منجز، وده طبعا علشان تخلي سمعة الدوق نوا افضل. فكرست وقتها كله للدراسة علشان يكون فخور بيها. فبتكمل ريليانا وقالت لها أنا مبسوطة لأنك سمعتي عن كل اللي أنا عملته، وده معناه إن كل مجهوداتي ما راحتش هباء، وأنا سعيدة جدا بيها. فبتبتسم فيفان بغيظ جدا لأنها قدرت ترد عليها، وقالت لها علشان ترد اعتبارها أنا سمعت إن النساء من طبقتك عندهم ثقة بالنفس عالية. ففهمت ريليانا إنها بتهينها، وإنها تقصد إنها لازم تتواضع أكتر قدامها، وبتفضل تبتسم، وده اللي خلى فيفان تكون غضبانة أكتر. ولاحظت ده السيدة فريسي، وأثناء غضب فيفان قالت لها أنا عارفة إنك اتعلمتي حاجات كتيرة جدا، بس شكلك كده ناقصك معلومات كتيرة عن آداب السلوك. فقالت لها ريليانا أهو ده بقى عيبي الوحيد، أنا مستنياكي علشان تعلميني ده. وأثناء ما هما الاتنين متضايقين جدا من بعض وبيبتسموا لبعض بغيظ، بيظهر مادوكوس وبيسلم على السيدة فيفان. فبنلاحظ غضبها جدا لما شافته، وهو بيبتسم لها علشان يغيظها. فقالت له هو انت لسه زي الفئران بتحب تتسلل وتسمع مواضيع مش من شأنك؟ فقال لها ما انا بحب الفئران جدا علشان هي ظريفة وكيوت، وكمان بتعيش في حالها احسن بكتير جدا من الثعالب الماكرة الخبيثة. فبتغضب السيدة فيفان جدا، لكنها بتتمالك اعصابها وبتسأله من امتى وانت بقيت صديق للانسه ريليانا؟ انتم شكلكم شبه بعض جدا. فما ردش عليها وراح عطس في وشها وقال لها انا اسف. خرجت العطسه من نفسها، اصل انا عندي حساسيه من الثعالب. وبتفضل فيفان تتخانق معاه على وقحته معاها. فغمز مادوكوس لريليانا، ففهمته ريليانا واخدت السيده فريسي وراحت ماشيه وبتجري بيها. فسالتها فريسي هو كل حراسك دول هيجوا معانا؟ فبتروح ريليانا للحارس ادم وقالت له ممكن تسيبونا في الوقت الحالي لوحدنا؟ فلما رفضوا كلهم طلبت ريليانا منهم يتركوا الحارسة أنسلي لأنها بنت. وقالت ريليانا لآدم قل للدوق نوا إني مع زوجة الماركيز. فوافق آدم وأخد الحراس ما عدا أنسلي ومشوا. فاتفاجئت الحارسة أنسلي جدا من سماع آدم لريليانا ده ما بياخدش الأوامر إلا من الدوق نوا فقط، إزاي سمع كلامها بالسهولة دي؟ بعدها بتغسل السيدة فريسي إيديها وقعدت تتكلم مع ريليانا، وإنها على الرغم من كونها من طبقة نبيلة لكن بلدتهم صغيرة جدا، وبعد ما اتصابت بلدتهم بكوارث كتيرة في السنوات الأخيرة بقى بيقول عليها بعض الناس بلدة الأشباح. وهي لسه متزوجة من الماركيز قريب وجت على المدينة هنا. ففهمت ريليانا علشان هي مش متعودة على الناس اللي هنا فهي دايما بتمشي مع السيدة فيفان. فابتسمت لها ريليانا وقالت لها إن ظروفها اتغيرت فجأة زيها، وعلشان كده عانت في الأول علشان تتقبل التغيرات. ولما بتقول لها ريليانا إنها قابلت زوجها وإن باين عليه إنه شخص وقور جدا فاتخضت فريسي جدا. ففهمت ريليانا إن ما كانش المفروض تقول لها كده، خصوصا إنها ممكن تكون مجبرة على الزواج منه لأسباب سياسية علشان بلدها، وإنه فعلا واضح قوي إنه أكبر منها بكتير. فبتحاول ريليانا تغير الكلام وقالت لها إنها سمعت إن في مجموعة من النساء زوجات النبلاء
بيجتمعوا سوا، فقالت لها فريسي ده حقيقي ومعظمهم موجودين في القاعة النهاردة. فحاولت ريليانا تستعطفها وقالت لها إن نفسها تدخل في مجموعة زي كده لأنها دايما وحيدة ونفسها يكون ليها أصدقاء. فقالت لها فريسي إنها تبعت لها دعوة في خلال يوم من النهاردة علشان تدخل معاها المجموعة دي. ففرحت ريليانا جدا إن أخيرا خطتها نجحت وإن بكده الدوق نوا هيكون مدين ليها بمعروف. ولما بتفتح الحارسة أنسلي الباب علشان يمشوا، فجأة بيلاقوا دخان كثيف جدا بينتشر في الغرفة من الخارج، وأنسلي عمالة تبحث عن ريليانا وبتنده عليها. وفجأة بيتم تكميم ريليانا وبيغمى عليها وبيتم خطفها بداخل عربة، وبيضحك اللي خطفها ضحكة انتصار. تفتكروا هيحصل ايه بعد كل ده؟ هنعرف في الأقسام اللي جاية.